And we explained why we're extending our nationwide guidelines to slow the spread for 30 days. Together we have the power to save countless lives. We're attacking the virus on every front. تنظرون على الأرقام من الأمس، وقد شرحنا لماذا نحن قمنا بمد الإرشادات الخاصة بمنع انتشاره ل30 يوما، وذلك من أجل إنقاذ الأرواح. نهاجم الفيروس على كل الجبهات: التباعد الاجتماعي، الدعم الاقتصادي، التدخل الطبي السريع، وأيضا من خلال الإبداع الجاد ومنع السفر إلى الخارج الذي يهدد صحة شعبنا. فعلنا هذا في وقت مبكر قبل أي دولة أخرى. كل أمريكي سيقوم بواجبه الوطني ويساعدنا على تحقيق النصر الكامل، والحكومات والدول تركز على فيروس كورونا، وهناك تهديد من الإرهابيين وعصابات المخدرات وكل من يستغل الموقف لأغراضه، وعلينا ألا ندع ذلك يحدث، ولن ندع ذلك يحدث. اليوم الولايات المتحدة تطلق عملية معززة لمكافحة الإرهاب، لمكافحة المخدرات، ولا يجب أن ندع عصابات المخدرات تستغل هذا الوباء لتهديد الحياة الأمريكية. وبالتعاون مع شركاء من 22 دولة، القيادة الجنوبية ستقوم بزيادة المراقبة والاستيلاء على شحنات المخدرات، وهذا ضمن المجهودات التي نقوم بها حاليا. وسنقوم بنشر مدمرات وطائرات مقاتلة وحرس سواحل، وأيضا طائرات من سلاح الجو، طائرات مراقبة واستطلاع. ومهم أن قواتنا مجهزة بالعناصر والمعدات، معدات الحماية، ونريد التأكد من صحة قواتنا. والوزير مارك إسبر والمدعي العام بالبار ومستشار الأمن القومي روبرت أوبراين سيقومون بإعطاء المزيد من التفصيلات. وسأطلب من الجنرال ميلي الذي قام بعمل رائع أن يقول شيئا. أيضا معنا رئيس العمليات البحرية الأدميرال ميلجي، وكما وأنتم تعرفونه هو قائد حرس السواحل. وسأطلب من مارك أن يبدأ، وبعد ذلك نجيب على الأسئلة المرتبطة بهذا، ثم ننتقل إلى المرحلة الثانية وهي الفيروس. شكرا سيد. أرحب بفرصة وجودي هنا لأعرب عن إعلان مهم. الوطن الآن ووزارة الدفاع يركزون على حماية الشعب الأمريكي من انتشار فيروس كورونا، ونحن أيضا نعتمد اليقظة حيال التهديدات الأخرى التي نواجهها. واليوم بتوجيه من الرئيس، وزارة الدفاع بالتعاون مع الوكالات الشريكة بدأت بتعزيز عملها ضد مهربي المخدرات، وهو جزء من مقاربة الإدارة لمحاربة تدفق المخدرات غير القانونية إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونعمل طبعا مع وزارة الأمن القومي وكذلك وزارة العدل والحرس الوطني وكل الوكالات معنية بتطبيق القوانين، وأشكرهم لدعمهم. كذلك سيكون هناك نشر لقوات أمنية ولسفن ولطائرات في هذا المجال للمساعدة في هذا المجهود. هناك طائرات للاستطلاع وهناك سفن مختلفة ستضاعف من قدرتنا في القيام بعمليات دقيقة في كل هذه المناطق. 22 دولة انضمت إلى هذا المجهود هنا وفي منطقة الكاريب.
وفي السنة الماضية العمليات في الجنوب أدت إلى احتجاز مئات الأطنان من المخدرات التي كانت تتوجه إلى أمريكا. ما زال أمامنا الكثير من العمل أن نقوم به. المنظمات المجرمة العابرة للقارات ما زالت تعمل على تهريب مختلف المخدرات التي تضع حياة المجتمعات المحلية في خطر وتقتل عشرات الآلاف من الأمريكيين من جراء الجرعات المفرطة من المخدرات. أكثر من ذلك، نظام مادورو مثلا في فنزويلا يرتكز على واردات التهريب المخدرات للمحافظة على السلطة، والشعب في فنزويلا ما زال يعاني من سيطرة مادورو الإجرامية على البلاد، ومهربو ومنتجو المخدرات يستفيدون من انعدام وجود قانون في هذا البلد للقيام بتعزيز نشاطاتهم. عملياتنا ستزعزع تدفق هذه المخدرات إلى أمريكا وتمنع أعدائنا من الحصول على وارداتها وتعزز التعاون مع الدول الحليفة عبر المنطقة. أريد أن أشكر الرئيس ترامب لدعمه وريادته، دعمه لهذه المهمة الأساسية التي حان الوقت الآن لأن تبدأ. نحن أيضا نعمل على مواجهة فيروس كورونا، ونعرف أن منظمات كثيرة جرمية تحاول أن تستفيد من هذه الأزمة، ونحن سنستمر بالضغط عليها وبحماية الشعب الأمريكي من تدفق المخدرات غير القانونية إلى أمريكا. شكرا سيدي الرئيس لقيادتك، ونحن نباشر بهذه العملية الأساسية. الرجال والنساء في الجيش الأمريكي يعملون بجد لمحاربة الفيروس، ونحن عبر العالم ما زلنا نعمل على الدفاع عن بلدنا العظيم. شكرا، والكلمة للجنرال ميلي. شكرا سيد الوزير على هذه الكلمات، وشكرا سيد الرئيس لقيادتك. وأود أن أشكر قائد القيادة الجنوبية في ميامي لقيادة هذه العمليات التي بدأت اليوم، والأدميرال جيلدي رئيس العمليات البحرية، والأدميرال شولتز لمساهماتهما، آلاف البحارة وحرس السواحل ومشاة البحرية منخرطون في هذا، وكذلك الاستخبارات. وعرفنا أن عصابات المخدرات تحاول استغلال الموقف وإرسال المزيد من المخدرات إلى بلادنا. نعرف أن 7,000 أمريكي يموتون سنويا من المخدرات. هذا غير مقبول. نحن في حرب مع فيروس كورونا ومع الإرهابيين ومع عصابات المخدرات. هذه العصابات لن تتسلل إلى بلادنا ولن تقتل المزيد من الأمريكيين، وسنحشد كل الموارد اللازمة لاعتراض هذه المخدرات التي تقتل الأمريكيين. البحرية أرسلت سفن جديدة، والبعض أبحر بالفعل وهي في البحر الكاريبي الآن، وهناك قوات خاصة وقوات من البحرية وسلاح الجو وطائرات استطلاع. هم لن يتسللوا ولن يدخلوا الولايات المتحدة بمخدراتهم، والجيش الأمريكي سيدافع عن البلاد بغض النظر عن التكلفة. شكرا سيد الرئيس وسيدي وزير الدفاع. شكرا سيدي الرئيس، شكرا لقيادتك. ونحن نواجه هذا التحدي الذي لا سابق له والذي يتأتى عن فيروس كورونا. أريد أن أشكرك لدعمك لهذه المبادرة الأساسية، وأن أشكر وزير الدفاع وكل من يشارك في هذه المهمة الأساسية. في إطار هذه الأزمة نحن جميعا نركز قبل كل شيء على كوفيد-19، ولكن وفي الوقت ذاته قوات تطبيق القوانين تعمل على حماية الشعب الأمريكي في مواجهة عدد من التحديات والتهديدات. في وزارة الدفاع العدل نحن نركز قبل كل شيء على القضاء على الكارتيلات أو عصابات المخدرات المكسيكية، وهي مسؤولة عن مقتل 70,000 أمريكي كل عام. وطبعا نتكلم أيضا عن حياة الأسر التي تتأثر بمقتل هؤلاء والتكاليف الباهظة التي نتكلفها من جراء ذلك. الرئيس قال بوضوح
إننا نخوض هذه الحرب ضد الكارتيلات لنفوز، وإننا لا نريد فقط أن نتعامل مع الموضوع بشكل جزئي، لأن هذا التهديد هو تهديد للأمن القومي الأمريكي. وفي شهر ديسمبر كانون الأول الماضي، وبعد النجاح في إطار علاقة التعاون مع رئيس المكسيك في مجال الهجرة، طلبت مني أن أتوجه إلى المكسيك وأن أجتمع مع الرئيس لوبيز أوبرادور ومع الزملاء في المكسيك لنعمل على تنسيق جهودنا مع المكسيك لمواجهة عصابات المخدرات. وقد نجحنا في مناقشاتنا وزياراتنا، ولدينا بالتالي عدد من النشاطات التي تهدف إلى القضاء على الكارتلات، ونحن مقتنعون أننا سنصل إلى نتيجة في الأشهر المقبلة. ونحن نعرف أيضا أن النتائج تكون أفضل عندما نعزز المواجهة في منطقة الباسيفيك أو المحيط الهادي، وكذلك في منطقة أمريكا الجنوبية والكاريب. نعرف أن الكارتيلات تستعمل الطريق البحري لنقل المخدرات، وذلك من الجهتين الغربية والشرقية، مما يدفع بكميات من الكوكايين إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبفضل عمل وزارة الدفاع والاستخبارات الأمريكية الممتاز، نعرف تماما في غالبية الأيام أو الأوقات كيف تحصل هذه العمليات، وقد تمكنا من خفض وتيرتها. ونحن نشرنا أيضا الكثير من القوات لنتمكن من اعتراض أعداد متزايدة من السفن التي تنقل المخدرات. سنتمكن الآن من مضاعفة هذه القدرات، أتكلم عن مئات الأطنان من الكوكايين التي سنتمكن من وضع اليد عليها. وبالتالي هذه العملية ستحسن إلى حد كبير من إنجازاتنا في هذا المجال، وتعزز الضغط على الكارتيلات. وقيادة المنطقة الجنوبية تلعب دورا أساسيا في هذا المجال. في الأسبوع الماضي تكلمت أيضا عن مقاضاة نظام مادورو لعدة تجاوزات وجرائم تتعلق أيضا بالمخدرات التي تصل إلى أمريكا عبر البحر كما قلت. وهم يحاولون أيضا أن ينقلوا المخدرات عبر فنزويلا إلى أمريكا الوسطى جوا، ونحن في هذا المجال سنتحرك أيضا ضد هذا النظام المجرم. حرب المخدرات مستمرة منذ عقود، وقد أحرزنا نجاحات في الماضي. وأنا ممتن لك سيدي الرئيس لأنك طلبت منا أن نركز على هذه الحرب وأن نستعمل كل الأدوات الضرورية لنسود ونهزم الكارتيلات، وذلك لمصلحة الشعب الأمريكي وشعوب المكسيك وفنزويلا. مجددا أريد أن أشكرك سيدي الرئيس وسيد الوزير إسبر لتوفير كل ما طلبناه لمساعدتنا في الفوز في هذه الحرب ضد الكارتيلات وحدا لتدفق المخدرات غير القانونية إلى بلادنا. الكلمة للسفير براين. شكرا. عمل اليوم هو مثال على القيادة الجسورة للرئيس ترامب والتزامه بحماية البلاد من الأعداء، تدفق المخدرات إلى الولايات المتحدة يسمم مجتمعنا المحلي ويهدد سلامة وأمن كل الأمريكيين. البحرية الأمريكية وخفر السواحل والوكالات المختلفة عملياتهم تتطرق إلى عدة تهديدات للأمن، وهذه ستقلل الدعم المالي للاتجار بالمخدرات وتحرم نظام مادورو واللاعبين الأشرار الآخرين من التمويل الذي يسمح لهم بالقيام بعملياتهم. في ظل قيادة الرئيس ترامب سنستمر في
سياساتنا التي تضغط على نظام مادورو، وهذه العمليات ستخنق الأموال التي تذهب إلى النظام الفاسد. مادورو والإرهاب، إرهاب المخدرات والإرهابيين، لا يجب أن يشكوا في لحظة واحدة أننا سنستمر في تنفيذ استراتيجية الرئيس الخاصة بمكافحة المخدرات. نعمل على أولويات عديدة ونحن نواجه هذه الأزمة الصحية. الولايات المتحدة ستستمر في محاربة الأخبار الزائفة المتعلقة بهذا الفيروس، وسنتحاور مع الدول المنتجة للنفط للعمل على استقرار الأسعار، وسنحمي قواتنا في كل العالم بما فيها العراق وأفغانستان. أود من الناس أن يعرفوا أن الرئيس ترامب ونائب الرئيس بنس والإدارة يعملون بلا كلل لحماية صحة الأمريكيين والاستجابة لفيروس كورونا. خصومنا يجب أن يعرفوا أن هذا الرئيس لديه تركيز واضح على مصالح الأمن القومي الأمريكية، ومن الخطأ مع تداعيات كبيرة لأي خصم أن يحاول جلب الضرر لنا خلال هذه الأزمة الصحية. شكرا. هل هناك أي أسئلة؟ لأن هذه المجموعة ستعود إلى العمل. سؤال لك سيدي الرئيس أو للوزير إسبر، ما الذي تغير وسمح بنشر هذه القدرات أو القوات التي لم تكن متوفرة سابقا؟ لفترة طويلة كانت هناك الكثير من المخدرات التي تأتي إلى البلاد، وليس أن هناك زيادة، ولكن هذه أرقام كبيرة. العائلات حياتها تدمر، وهذا شيء خطير، خاصة إذا كنت في هذا الموقف. أنا أرى أشياء لا يصدقها أحد، أرى تقارير لا يصدقها أحد. اجتمعت مع المجموعة ورائي وقلت لهم ماذا يمكن أن نعمل؟ قالوا يمكن أن نعترض وأن نوقف هذه المخدرات قبل أن تصل إلى سواحلنا. هي تأتي من أماكن كثيرة ولدينا أناس موهوبين. إذن مارك، هل يمكن أن تجيب على هذا السؤال أيضا؟ نريد أن نوقف نسبة كبيرة من المخدرات. شكرا سيدي الرئيس. هي مسألة أولويات. الرئيس وجه لدينا توجيهات، والأولوية بالنسبة إليه هي حماية الشعب الأمريكي. وأنا منذ بضعة أشهر بدأت أدرس كل هذه المقدرات، كيف يمكننا أن نجد الموارد والقدرات الملائمة. وهنا أيضا الجنرال ميلي قام بعمل ممتاز مع الأدميرال غودي، وقررنا في هذه الحالة أن نستفيد من بعض سفن البحرية وكذلك الطائرات، وكذلك فعل خفر السواحل، وهو أمر مهم لأننا نريد أن نطبق ما يريده الرئيس. كم ستستمر العمليات؟ سننتظر بعض الشيء، لن أتكلم عن التفاصيل. سنقوم بعملية تقييم، ثم يمكننا أن نعزز القدرات أو أن نخففها. يكون ذلك عبر تكييف القدرات مع التقدم المحرز. هذا سيكون له تأثير على الفيروس، لأن هناك أناس يحاولون دخول البلاد، ليس فقط المخدرات. ونأمل في الفترة القصيرة القادمة سيكون هناك تأثير على الفيروس. رئيس، هل يمكنك أن تتكلم بالتفصيل عن هذا الموضوع؟ تكلمت عن أن الكارتيلات، لأننا نركز على أجزاء مختلفة من البلاد وحتى أجزاء مختلفة في العالم. فجأة هناك مناطق أغلقناها، وبصراحة الحائط أو الجدار وصل إلى حوالي 160 ميل. هناك مناطق نعمل على بناء الجدران فيها. في الأماكن الموجود في هذا الجدار لا توجد عمليات عبور. الكل كان مع الجدار قبل 4 أو 5 سنوات وفجأة غيروا رأيهم. الجدار له تأثير كبير. نحن الآن نركز على أشياء مختلفة نتيجة لما حدث، نتيجة لهذه الظاهرة الفظيعة. ونحن نركز الآن على المخدرات، وهي تأتي من مصادر مختلفة.
إذا لهذا تأثير كبير على المخدرات. أيضا نعتقد أن هذا له تأثير على الفيروس. سفير أوبراين، هل أن الصين لم تقدم كل الأرقام المتعلقة بفيروس كورونا؟ وسيدي الرئيس، ما الذي يعنيه ذلك بالنسبة لعلاقتنا مع الصين وعلاقتك مع الرئيس شي؟ أعتقد أن للرئيس علاقة جيدة مع الرئيس الصيني، ولدينا علاقة ونود أن تكون لدينا علاقات جيدة، ولكن لا نستطيع أن نؤكد الأرقام القادمة من الصين. هناك تقارير تفيد أن الأرقام منخفضة، ولكن هناك أيضا تقارير تأتي من وسائل التواصل الاجتماعي الصينية. ليست لدينا طريقة لتأكيد هذه الأرقام، نحن لا نعرف. كانت هناك مكالمة عظيمة بيننا قبل أيام، تحدثنا عن التجارة، إنهم يشترون الكثير ويعطون أموال لمزارعين، وسنستمر في هذا. نعم، غردت سيدي الرئيس اليوم أن هناك معلومات استخباراتية عن هجوم ضد الأصول الأمريكية، الجنود الأمريكيين في العراق من قبل كتائب حزب الله. وصلتنا معلومات أنهم يخططون للشيء، وهي معلومات جيدة، وكانت بقيادة إيران. ليس بالضرورة إيران، ولكن مجموعات تدعمها إيران، وبالنسبة لي هذا إيران، وقلنا لهم لا تفعلوها، سيكون شيئا سيئا لو فعلوها. وفي المرة الأخيرة فعلوا ذلك في مخيم التاجي، كانت هناك ردة فعل ضد كتائب حزب الله من قبل الجيش الأمريكي. كان الرد قويا جدا بالمناسبة. الرد دمر 5 مناطق مختلفة وقتل أناس أشرار. وفي تغريدتك ربما تقول إن الأمور ستسوء. كان هذا ردا كبيرا. قاموا بضرب موقع واحد، وقمنا بضرب 5 مواقع للذخيرة، ورأيتم ما حدث. لن أقول عدد الناس الذين قتلوا، أناس أشرار الكثير منهم قتل. كان الرد قويا، والرد سيكون أكبر إذا فعلوا شيئا. شكرا سيدي الرئيس. للعودة إلى محادثاتك مع الرئيس شي، كان هناك تقارير استخباراتية تتكلم عن الفروقات في الأعداد. نرى هذا، ولكن يبدو أن الرقم قليل بالنسبة لما شاهدناه وما ذكر. ناقشنا هذا معه، ليس الأرقام وإنما ما فعلوا وما يفعلونه، ونحن في تواصل مستمر. أكبر تواصل بيني وبين الرئيس شي العلاقة جيدة. إنهم ينفقون، طبعا ما حدث في الشهر الأخير هو عقبة، ولكن سينفقون 250 مليار دولار لشراء منتجاتنا، 50 مليار للمزارعين و200 مليار لأطراف أخرى. نود أن تستمر العلاقة وهم كذلك، والعلاقة جيدة. هل أرقامهم دقيقة؟ أنا لست محاسب من الصين. فيما يتعلق بالعلاقات التجارية، لا، الناس لا يعرفون من أين جاءت هذه الأرقام. الرئيس تشي لم تعجبه حقيقة أن المزاعم تفيد أن الفيروس جاء من جنودنا. من قال هذا كان موظف متوسط أو مسؤول متوسط. العلاقة مع الصين هي علاقة جيدة، وعلاقتي معه جيدة. متابعة فيما يتعلق ببروباغندا الصينية التي أشرت إليها والسفير أوبراين، في الأسابيع الماضية الصين كانت تبيع أو تقدم التجهيزات والألبسة الواقية في العالم برمته، وتلعب دورا أساسيا في هذا المجال وتحدد الأسعار. ما رأيك؟ لا أمانع، هذا شيء إيجابي إذا ساعدوا دول أخرى. هناك 151 دولة محاصرة من الفيروس، ولا تعرف عن التباعد الاجتماعي. هذه بلدان
ليس لديها تواصل جيد مع باقي العالم، ولا تعرف الأشياء التي نقوم بعملها. ولو الصين استطاعت مساعدتهم أنا مع ذلك، أنا مع مساعدة أي طرف. قريبا ستكون لدينا أجهزة تنفس أكثر مما نحتاجه، لدينا الآلاف حاليا، والأمر يتطلب وقتا لبناء هذه الأجهزة. نحن نبني الآلاف منها، وقريبا سنصل إلى نقطة لدينا أجهزة تنفس أكثر مما نحتاجه، وهذه لكوارث مستقبلية نأمل ألا تحدث. سنوزع الفائض على باقي العالم، ستذهب إلى إيطاليا، فرنسا، إسبانيا التي عانت كثيرا. هل أن الإدارة بدأت توقف تصدير هذه المواد إلى الخارج؟ توجد صحة لذلك. أنا أحب الصين ودول أخرى لو لديها إمدادات إضافية أن تعطيها لدول أخرى. 151، لماذا أتوقف؟ لماذا أخزنها؟ هل أن أمريكا تضع حدا لهذه الشحنات إلى دول أخرى؟ ما التزمنا به، ولكن نحتاج إلى الكثير لأنفسنا. التركيز على احتياجاتنا، لن نرسل الكثير إلا إذا كان لدينا فائض. تحدثت حديثا جيدا اليوم مع ماكميلان من وولمارت، وأعطيته أمرا كبيرا بتوفير الأردية ومعدات الوقاية الشخصية، وهو كان سعيدا بهذا. فوولمارت أكبر مشتري لهذه الأشياء، شعر بالسعادة وقال أي حجم؟ وقلت له أحجام لا نهاية لها. السؤال كيف يستخدمون كل هذه الكميات، سواء كانت أقنعة أو معدات حماية؟ نحن نوفر الكثير، وقد طلبنا الكثير من وولمارت. قلت له دعها تشحن ليس إلى المخازن وإنما إلى المستشفيات مباشرة. وولمارت بالإضافة إلى شركات أخرى كثيرة منخرط الآن على أعلى المستويات. إعلان اليوم فيما يتعلق خفض تدفق المخدرات إلى لبنان، هل سيكون هناك تأثير على الأسعار؟ لا نريد أن نخسر. رأيت الكثير من العائلات التي دمرت لأنها فقدت الزوج أو الأب أو الابن. لا نريد أن نخسر في هذه المعركة. نحن نركز على الفيروس، وبعد أن يدخل الأمر حيز التنفيذ وهو الآن، نحن لم نكن نركز على المخدرات كما نركز الآن، وهذا يساعدنا كثيرا. هل أن الحكومة المكسيكية أو حكومات أخرى في أمريكا الجنوبية تعمل معنا في هذا المجال؟ الكثير من الحكومات هي كذلك، خاصة المكسيك الآن لدينا 27 ألف جندي مكسيكي على حدودنا الجنوبية تمنع الناس من دخول بلادنا. عدد قليل من الناس يدخلون بلادنا الآن، وعندما نستكمل الجدار بالإضافة إلى 27 ألف جندي مكسيكي، المكان سيكون من الصعب جدا اختراقه. إنهم يجلبون معهم مخدرات من كل الأنواع. الآن أصبح صعبا وسيكون أكثر صعوبة في المستقبل. لو رئيس المكسيك رجل عظيم وساعدنا، أرسل 27 ألف جندي مكسيكي. تذكرون عندما جئت كان هناك عشرات القوافل التي تأتي بآلاف من الناس يمرون عبر المكسيك. هذا لا يحدث الآن. سيدي الرئيس، هل أن نظام مادورو أو المجموعات في كولومبيا هل تعمل مع كارتيلات المكسيك؟ هل من معلومات حول هذا الموضوع؟ لا أستطيع أن أجيب على هذا. أعتقد أن لدي الجواب، ولكن لا أستطيع أن أعطيه لك. لا أستطيع أن أعطيك الإجابة على هذا. سيدي الرئيس، هل أن القوات الأمريكية في العراق اتخذت الحيطة والحذر لمواجهة أي هجوم؟
نحن نراقب الأمور عن كثب، وإذا حدث شيء هل سيكون أنت مؤلما تواصلت مع للطرف الحكومة الآخر. العراقية؟ يعرفون عن هذا، نعم. هل سيقدمون أيضا سوف مساعدات في نرى هذا ما المجال؟ سيحدث. هناك قوة صغيرة من الأمريكيين، ومنذ أن استلمت الحكم هذه القوة تقل أكثر وأكثر، والآن هناك عدد صغير، ولكن لدينا قوة جوية قوية جدا، وهناك قاعدة جوية لنا لا أحد يستطيع الاقتراب منها. انسحبنا إلى حد كبير ونشرنا القوات في أماكن أخرى، والبعض عاد إلى الولايات المتحدة. أن التغريد قد يساعد في هذا المجال؟ الإعلام الاجتماعي، مئات الملايين من الناس. ألا تعرفون أننا رقم 1 في الفيسبوك من ناحية عدد المشتركين؟ هذا يمثل شيئا. عندما أشرح للناس أقول لا تفعلوا هذا، سيكون سيئا ولا يحتاجون لعمل هذا، لديهم مشاكل كافية. إيران لديها مشاكل ما يكفي من المشاكل، ولكن ذهبنا إلى حد كبير من العراق في العام الماضي. هكذا هي الأمور. لكن بمعنى أنه يجدر أن لا نعطي العدو فكرة عما قد نفعل؟ لا، أنا أعطيهم تحذيرا. هناك فرق. أنا قلت إذا فعلتم أي شيء للإضرار بقواتنا ستدفعون ثمنا. هذا ما فعلوه في المرة الأخيرة. لقد ضربناهم بقوة. 5 مراكز ذخيرة كبيرة، والكثير من الناس ماتوا في الانفجارات، الكثير من الأعداء. لم نرد أن نجعل من الموضوع موضوعا كبيرا. ربما يمكن أن نطرح السؤال عن الطائرات للأدميرال. نعم، فيما يتعلق بالروزفلت نحن نتقدم كثيرا فيما يتعلق بالفحوصات ونقل المرضى. حتى الآن نقلنا 1000 شخص، ونستمر طبعا بالفحوصات وسننتهي من العملية بسرعة، والسفينة الآن جاهزة للعمل. ما هي البروتوكولات المستعملة للحد من انتشار الفيروس؟ قبل أن تكون لدينا أي سفن تستعمل ضمن الأسطول لأي أغراض، يكون هناك فترة حجر صحي، ونستفيد من هذه الفترة أيضا لتجربة التجهيزات وغيره. اتخذنا خطوات في هذا المجال. الكثير من الناس ينزلون من السفينة، لن ينزلوا في المرافق المختلفة أو الموانئ المختلفة. سأضيف نقطة في هذا المجال. البعض يعتقد أننا قد نغلق كل الوزارة والجيش الأمريكي. طبعا هذا غير منطقي. لدينا الكثير من المخاطر نواجهها، وبالتالي أيضا في إطار عملنا نحن الآن نواجه كثافات في تواجد الجنود، ولكن نأخذ قدر المستطاع كل التدابير للتأكد من التباعد الاجتماعي ومن الحجر عند الضرورة ومن كل توجيهات النظافة المطبقة. وأنا مقتنع أننا نقوم بمهامنا بالطريقة الملائمة لندافع عن الشعب الأمريكي. سيدي الرئيس، الواشنطن بوست أشار اليوم أن هناك مخازين بدأت تنفذ. نحن نرسلها مباشرة إلى المستشفيات، لا نريد أن تأتي إلى المخازن ثم نقوم نحن بتوصيلها للمستشفيات. إحدى الأشياء مرة أخرى طلبنا من الولايات أن تفعل هذا قدر الإمكان، والكثير من الولايات سواء هذه أو الملابس المختلفة قلنا هل يمكن أن توصلوها من المصنعين إلى المستشفيات. بالمناسبة الكثير من الناس
الروح عالية، وطلبنا من الولايات التي فيها مصانع عديدة للمعدات أن تستخدم المصانع المحلية وأن تجعلها ترسل منتجاتها مباشرة إلى المستشفيات. كما تعرفون لدينا 10,000 جهاز تنفس نحتاج إليها للمرونة، وهي كثيرة، ولكن كما رأيتم بالأمس هذه الآفة عندما تتحرك فإنها تتحرك بسرعة، ولا نعرف بالضبط هل سنحتاج إليها في لويزيانا أو نيويورك أو أي مكان آخر. نحن مستعدون، سواء لقد وافقنا على شحن 1000 إلى مناطق مختلفة، ولكن يجب أن تتوفر لنا مرونة تحريك هذه الأجهزة، أجهزة التنفس، إلى المكان الذي يتجه إليه الفيروس، ويجب أن نرى هذا من المنحنيات قبلها بأيام. لدينا الكثير القادم، أعتقد هناك 11 شركة تصنع هذه الأجهزة، وهي تصنعها. تعرفون عن فورد وجنرال موتورز، كثير من الشركات تصنع أجهزة التنفس، ولا تقوم بعمل الجهاز في 15 دقيقة، يلزمه وقت لبنائه. كما ناقشنا هو معقد وكبير ومكلف، ولكن سنتحرك ولدينا المرونة. نعم سيدي، هل ننتقل أيضا إلى فيروس كورونا؟ هل لدى أحدكم سؤال آخر لهذه المجموعة العظيمة؟ تفضلوا. سؤال إلى الوزير إسبر، هل أن هناك وحدات من الجيش ستساعد في مواجهة فيروس كورونا؟ كما تعرفون لدينا سفينتين طبيتين، واحدها في الآن والأخرى في نيويورك، وهي تستقبل المرضى الذين ليس لديهم الفيروس. ولدينا أيضا مستشفيات عسكرية في نيويورك وسياتل، ولكن الأساس في هذا المجال هو أن نحافظ على قدرة الانتشار لهذه الأصول. علينا أن نحمي الأطباء والعاملين في إطارها بأفضل طريقة ممكنة، ولكننا على استعداد للمساعدة كما ترغب به فيما وكما يطلبه الرئيس أو نائب الرئيس. نحن ملتزمون بحماية سلامة الشعب الأمريكي. هل سيعالجون مرضى آخرين؟ وفق تدريبهم وتنظيمهم يمكنهم أن يهتموا بالمرضى الذين يصابون بحوادث مختلفة، وبالتالي لن يهتموا بمرضى لديهم أمراض معدية. ولكن إن اضطررنا لأي شيء سنقوم بتقييم الوضع ونفعل كل ما هو ضروري لمساعدة الشعب الأمريكي وحماية سلامته. تكون هناك سفينتان جديدتان أو مستشفيان عائمان، إحداهما تذهب إلى لوس أنجلوس والأخرى إلى نيويورك. نفكر في بناء سفينتين إضافيتين بنفس الحجم تقريبا، ننظر في بنائها ونقوم بتحديث سفينة أخرى كبيرة، ربما سفينتين جديدتين. هل تريدون منهم العودة إلى عملهم؟ متابعة سيدي الرئيس، أعتقد أن الوزير ويلكي قال إنه ينتظر ليرى إن سيكون هناك مجال للمدنيين في هذه المستشفيات. نعم. يمكن أن يتحرك بسرعة، هو رجل قادر ونحن مستعدون للحركة. مثلا لويزيانا فيها مستشفى كبير، نأمل ألا نحتاج إليها. هل عما قريب؟ سنعرف هذا قريبا في وقت حدوث أسوأ شيء. نحن نستعد لأسوأ الاحتمالات. متابعة حول السفن،
ماذا مثلا عن الولادة؟ لا يفعلون هذا في السفينة. المواليد أو الولادات لا تحدث في السؤال السفينة. متابعة مع السيد الوزير بار فيما يتعلق بالقيود على تأشيرات الدخول. هل من تسهيلات في هذا المجال للأطباء مع فيزا J1 H1؟ في الواقع قوانين الهجرة ليست خاضعة لوزارة العدل. هل يمكنك أن تجيب سيد الرئيس؟ الوزير أسبر. إذن on their part, or is this a sign of very clear desperation? Where are you strategically on that? Well, first and foremost, we empathize for the Iranian people. I mean, they clearly have been hit hard. As you know, I think the president spoke إلى حد كبير، وكان قد تحدث الرئيس عن ما قام به الوزير بومبيو من عرض المساعدات، لكن إيران رفضت ذلك. أن النظام في إيران يهتم بدلا من أن يهتم بشعبه وخدمة شعبه من إصابته بهذا الفيروس، لكنه يركز على نشر أنشطته الخبيثة في المنطقة وأرسال قوات فيلق القدس لزعزعة الاستقرار في المنطقة. ونعلم أنه يقوم باتخاذ كافة الإجراءات لاعتماد ما تقوم به الميليشيات الشيعية التي تستهدف القوات الأمريكية. في نهاية الأمر فلدينا مخاوف وقلق كبيرين بشأن الشعب الإيراني. على الحكومة الإيرانية أن تركز على شعبها بدلا من مزاولة أنشطتها الخبيثة في كافة المنطقة، لأنه من المؤكد أن شعبها سوف يكون بحال أفضل لو ركز النظام الإيراني على ذلك. لابد لهم أن حصلوا على مشورة غير صائبة من الوزير السابق كيري. إن إيران في وضع حرج والنظام الإيراني في وضع حرج، ولن نسمح لهم بامتلاك السلاح النووي بكل بساطة. فلنسمح لهذه المجموعة بالعودة إلى عملها. Today I spoke to our nation's incredible warriors and military families. Spent a long time on the phone with thousands and thousands of families that were hooked in. In order to stop the spread of the virus, some of these families have delayed planned moves to their next duty station. And in other cases, military families are also waiting longer to welcome home the heroes from deployment. وفي بعض الحالات فإن الأسر العسكرية ينتظرون لعودة أبنائهم وأحبتهم. إنه عبء كبير يفرض على الأسر الأمريكية، وكانت الأسر قد تعايشت مع تلك الظروف لأن أفراد الأسر هؤلاء ينظرون بتلهف إلى عودة أحبتهم. ولا بد لي أن أقول أن حماية الأسر العسكرية هي من الأولويات الصعبة، فهم يتفهمون ما الذي يحدث بشأن الفيروس ويتفهمون هذا الأمر على ما يرام. وبصفتي القائد الأعلى فإني ممتن للأسر الأمريكية الذين كرسوا حياتهم وقدموا تضحيات من أجل إبقاء أمريكا قوية ومن أجل تقديم الإمدادات الطبية والعلاجات إلى الأشخاص المحتاجين إليها. فإننا نعمل على تعزيز سلسلة الإمدادات في كافة القطاعات الصناعية. وقد أخبرتكم قبل قليل عن وول مارت، وسوف
أحدثكم المزيد عن الشركات الأخرى التي تقوم بتصنيع معدات الحماية الشخصية وننتج أعداد كبيرة منها أيضا. وفي نفس الوقت كنت قد أخبرت حكام الولايات بأنه يمكنكم ومن خلال شركاتكم المحلية الموجودة لديكم ومخازنكم ومستودعاتكم أن تقوموا بهذا الأمر، لأنه بفضل الإجراءات التي نقوم بها بفضل قانون الإنتاج الدفاعي وبالتعاون مع وكالة إدارة الطوارئ ودائرة الصحة والخدمات الإنسانية يتم توجيه كل تلك الإمدادات إلى المستشفيات في هذه المناطق، وهذا سوف يساعد تلك الوكالتين على التعاون مع القطاع الخاص وتخصيص الموارد إلى المناطق المتضررة بصورة أساسية، ويتم العمل على توفير المواد إلى الأماكن التي هي بحاجة إليه وفي الوقت المناسب. أود أن تذهب تلك الإمدادات إلى المواقع والولايات، ويمكن أيضا أن يتم تفادي تخزينها، بل أن يتم إرسالها إلى المستشفيات فورا. وفي أوهايو أيضا وفي تقرير من الحاكم الذي طلب فيه يد العون، لكن لا بد لي أن أقول أن حاكم أوهايو قام بعمل دؤوب من أجل بتسهيل نشر أكثر من 2.2 مليون من الأقنعة الطبية. إننا ممتنون على تلك المساهمة من أجل حماية العاملين في القطاع الصحي. وكالة إدارة الطوارئ ودائرة الصحة والخدمات الإنسانية شكلتا شراكة مع القطاع الخاص وألفا ما يسمى بإير بريدج لقدوم طائرات محملة بقفازات وأقنعة وغيرها من المعدات الطبية التي سوف توزع في البلاد قريبا. طائرات كبيرة تأتي من كافة أرجاء العالم، وكل يوم تقوم طائرة بالوصول إلى مدن مثل نيويورك وشيكاغو وميامي وغيرها التي تم التخطيط لها. وهناك رحلات قادمة أيضا في الفترة القادمة القريبة، والبعض منها يصل قبل الموعد المحدد لها. إن كمية الاستخدام والحاجة هي لم نكن لنتوقعها، لكن لا يمكنكم أن تتخيلوا ما الذي نسلم. أكثر من 17,000 من الحرس الوطني قد تم نشرهم في كافة أنحاء البلاد، ونائب الرئيس كان باتصال مع حكام الولايات وحثهم على استخدام الحرس الوطني لنقل المعدات الطبية من المستودعات إلى المستشفيات. في مرات كثيرة سوف يتم تسليم تلك المعدات في ولايات مثل نيويورك أو نيوجيرسي أو كناكتن أو غيرها التي يصعب عليها نقل تلك المعدات ويواجهون صعوبة في نشرها. وعلى هذا الأساس فقد فوضنا باستخدام الحرس الوطني للتوجه إلى تلك المنشآت ونقلها إلى الولايات. لذا فإن الحرس الوطني يتولى نقل أعداد كبيرة من المعدات الطبية إلى المستشفيات أو المناطق التي تكون تلك الولايات بحاجة إليها. كما قلت لكم ننتظر أياما عصيبة على البلاد في الفترة القادمة، بضعة أسابيع، ولا سيما بعد أيام قليلة سوف يكون الوضع مروعا. لكن حتى في أكثر الأوقات تحديا على الأمريكيين، فإن هذا الشعب لم يكن لييأس، فقد ثابر وواظب وسوف ننتصر. نعلم أنها تلك هي اللحظات التي يجب فيها أن نتعاطف مع مواطني نيويورك الذين يشعرون بالوطأة العظمى لهذا الفيروس. على كل مواطن في نيويورك أن يدرك بأننا نقف معهم في هذه المحنة الكبيرة. هناك بعض المناطق الساخنة والولايات الأخرى التي تنفجر فيها الحال، مثل لوزيانا التي كانت فيها نسبا منخفضة لكنها فجأة شهدت انفجارا. إننا نواجه هذا الطاعون المميت بكافة القدرات الخاصة بنا، ولم نكن لنتخيل أن هذا الفيروس الذي يشبه ذلك الذي انتشر في العام 1917. أحدهم يتحدث عن مقتل
5 ملايين شخص قبل 100 عام. هناك كتب كثيرة خطت سطورا عن مقتل أشخاص كثر بسبب تلك الجائحات التي اندلعت آنذاك، ويعمل الأطباء على دراسة المواد الجينية ومراقبة ما تقوم به الدول الأخرى، والأخيرة تراقبنا لنرى من سوف يصل أولا إلى علاج أو شفاء من أي نوع كان أو أي مساعدة. ولكننا نتطلع بشدة إلى مسألة إنتاج لقاح، وشركة جونسون وجونسون تبلي بلاء حسنا في هذا الخصوص. لكن إن أفضل سلاح لدينا هو الروح المعنوية التي يتحلى بها شعبنا. أطلب منكم أن تتباعدوا. إن لم تصلكم الرسالة يمكنكم أن تتذكروا بأهمية التباعد الاجتماعية. إن الروح المعنوية للشعب الأمريكي لا يمكن أن تهز، والطريقة التي يتماسك بها الناس ووحدة البلاد هي خير دليل على ذلك. سوية سوف نكسب هذه الحرب، وسوف نعمل على إعادة البناء، وسوف نعود إلى حياتنا الطبيعية. فنحن لدينا أفضل اقتصاد في تاريخ العالم، وأفضل نسبة انخفاض في البطالة، وخلق وظائف أكثر من 160 مليون شخص قد حصلوا على وظائف جديدة، إلى أن جاء المتخصصون وقدموا النصح بضرورة إغلاق البلاد. سوف نقوم بإعادة بناء ذلك بسرعة، وسوف يكون لدينا عودة كبيرة، لدينا طاقة كبيرة وحجم كبير من الطلبات. المرحلة الثالثة كانت مروعة وكنت قد اقترحت أيضا أن ندفع 0 من الفائدة على الاقتراض، وكنت قد اقترحت خطة بواقع 2 تريليون دولار، ليس فقط لبناء الجسور والبنى التحتية والطرقات، بل من أجل شيء آخر يسمى الوظائف. أطلب من المطاعم ودور الترفيه أن تعود إلى أسلوب اقتطاع المصاريف من العمليات التي تقوم به، لأن هذه المطاعم سوف تواجه أوقاتا عصيبة وفترات طويلة لإعادة الافتتاح. لذا لابد من تطبيق نظام قابلية الاقتطاع، بحيث يقوم الناس بالتوجه إلى تناول وجبة الغداء مثلا، ومن ثم يتم الاقتطاع من مرتباتهم. هذا الأمر سوف يساعد تلك المطاعم على العودة، وعند الانتهاء من تلك، لأن هذا الأمر كان قد أثر على مطاعم ودور ترفيه التي باتت الآن عاطلة عن العمل. نعتزم بأن نعيدها بأسرع ما يمكن، بحيث تبقى مستمرة في مزاولة عملها، وأتوقع بأنها سوف تكون في وضع أفضل في المستقبل. والآن ما سأقوم به أنني سوف أتلقى بعض الأسئلة، ولدي مايك وبعض الزملاء. دكتور فاوتشي، ونتلقى بعض الأسئلة ونحقق تقدما يوما تلو الآخر. يوم الأمس تحدثت عن صديق لك قد دخل في حالة غيبوبة، وقلتم بأن ما أصيب به لم يكن حالة إنفلونزا. ما هي التغيرات التي قد رأيتموها في ظل تلك الأزمة؟ كما قلت أن هذا الفيروس معدن لدرجة كبيرة، لكن الإنفلونزا هي ليست على هذا الأساس. صحيح أنها معدية، لكن ليست كما نرى. فضلا عن ذلك أن مستوى العنف لهذا الفيروس إذا ما أصابت شخص ما فإنه سوف يكون بوضع لا يحسد عليه. عندما سمعت عن قصة صديقك، فهل كانت تلك هي السبب الانعطاف في المسار الذي اتبعتموه؟
صديقي تضرر بشدة، هو شخص قوي لكنه كبير في السن ويعاني قليلا من السمنة فقد تضرر بشدة. قد يكون هذا السؤال للدكتور بيركس والدكتور فاوتشي. حتى تحققنا أنه حتى اللحظة هناك بأن بعض الرحلات تتجه إلى لوزيانا وبعض المناطق الساخنة. ألا ترون بأنه يجب وقف هذه الرحلات المحلية؟ كما تعلمون عمل قطاع الملاحة المدني هو صعب، وتقوم الآن بالتنقل من منطقة ساخنة إلى أخرى. هناك رحلات بعدد كبير إلى نيويورك وميامي، رحلات محلية، لكن ننظر إلى هذا الأمر. لكننا نحن ندرك ما الذي حجم الضرر الذي أثر على قطاع الطيران. دعني أعود إلى نفس السؤال. لم يصدروا كافة حكام الولايات أوامر ملازمة المنازل، ومن خلال هذه الأوامر يمكننا وقف انتشار الفيروس. لماذا لا نقوم بإصدار أوامر؟ لماذا لا تقومون بإصدار أوامر من قبلكم في هذا الخصوص؟ كل ولاية مختلفة، وأعلم أن حاكم ولاية كاليفورنيا أصدر أمرا من هذا القبيل اليوم، لكن هناك بعض الولايات التي تعد مختلفة ولا توجد لديها بعض المشاكل، وولايات أخرى لديها الآلاف من الأشخاص التي كانت نتائج فحوصاتهم إيجابية ولم يكونون ليظنوا ذلك. لذا لا بد من النظر إلى الأمر بحيز من المرونة. فهناك بعض المناطق في ألاسكا على سبيل المثال التي لا تواجه أي مشاكل، لذا لا بد من التحلي بالمرونة. إننا نساعد الحكام ونحن هنا من أجلهم، وهذا يتضمن عمليات المشتريات، فلم نساندهم بأي شكل من قبل بهذه الطريقة. قمنا بشراء أشياء من المعدات الطبية والآلاف من القناعات، أجهزة التنفس التي يتم بناؤها كلفت مليارات الدولارات، ونقوم ببناء مستشفيات في كافة أنحاء البلاد بوتيرة لم نكن لنتخيلها في السابق. فهناك مستشفيات ميدانية بهياكل قوية، ونبني مستشفيات في لوزيانا ونيويورك التي انتهت من مجمع لمستشفى ضخم، ومراكز طبية أيضا تم بناؤها في نيويورك، ونبني مستشفيات بوتيرة لم تعمل عليه البلاد أبدا من قبل. إذن مشاهدينا سنكتفي بهذا القدر من or is it broadly? Well, we're looking at the whole thing because we're getting into a position now where we want to do that. We have to do that, and so we're looking at the whole thing. Yes. So, and we may have some recommendations. Second question on economics, just with oil. Oil prices are very low. Yeah. The Saudis have increased production. I know that you've spoken about liking low oil prices, but then there's also the industry aspect. It's like from 1950, these oil prices. And that's when they had big dollars, big, beautiful dollars. So do you advocate cuts? Do you advocate cuts to production? Well, look, we have a great oil industry, and the oil industry is being ravaged. And as you know, Russia, and I spoke to President Putin, we had a great call. Russia, Saudi Arabia, I spoke with the Crown Prince, so we had a great call. But I think that they will work it out over the next few days. If you ask me, I think it's too simple not to be able to. They both know what they have to do. So I think I have confidence in both that they'll be able to work it out. But it has ravaged an industry worldwide, not here. I mean, worldwide, the oil industry has been ravaged. So there was a lot of oil production to start off with, and then on top of it, it got hit with the
virus, and business went down 35-40%. So that business is a tough one, and they have ships all